أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام
اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام.
اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام
اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام
اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام